بحال دابا هذا غنعاودها لكم. واحد الدري مثلا كيعاود ليا، قال لك عاود لي غير قصيره، قال لك انا كنت بحال نيه شي شويه، ملي مشيت للدوار عند جدودي لقيت الدراري تما تبارك الله قافزين، عرفتي داك النوع اللي كيمشي مع باه ال commerce، التجاره، باه خطار كيمشي يبيع، الدراري موقدين تبارك الله. قال لك انا بهلول. قال لك واحد الدري، عرفتي وما تضحكش على هاد السميه، لا لا. واحد الدري قال لي داك الشوك ديال الزعبول، عرفتي داك الزعبول هو هذا الهندي. الهندي. زيد. الشجرة ديال الهندي، هذاك اللي كتكون كرموس، كلها مشوقة، كرموس، الكرموس. قال له راه غالي، نتوما راه عندكم هذا الشيء في المدينة غالي. قال لك وانا بقيت كنقول اواه هو كيمشي يبيع مع باه، حتى انا نمشي ندي هذا الشيء للمدينة، من يجي با يلقاني جامع. شي قال لك صندوق. شي صندوق، والدايو تا انا موجدو لبا باش نديت انا للمدينة وندير لاباس. قال لك شنو درت؟ وليت قال لك كنعرف نقطع بلا ما يقاسني لا شوك لا والو، وكندي لواحد البلاصة اللي قال لك عندنا في الدار ديال العروبية، الدار ديال العروبية راه كتكون مفتوحة، ستفهم، وباش جداه ما تغوتش عليه غطاهم بليزار. قالت لك جداه بلا ما شعرت جات وريحت على داك الليزار. لا، لا، الليزار. قال لك وغوتت غوته وحده، الشوك كله داز لها من داك الليزار، الليزار رقاقين نتوما كتعرفوا. فقال لك عرفتي جده مسكينه، ودابا من جلست قال لك شدت بيديها وباش تنوض شدت باليد الاخرى، عرفتي شوكها مسكينه. مسكين. وقال داك الدار ولا تعلق الفوت. وقال كلشي مضغ المسك هذاك الليله باش يحيدوا لها هذاك. ما عرفتش شو دابا دماغو شنو قال لي. ولات بحال سونيك. عرفتي تخيلت.